طيب احنا عايزين نشوف التايم اللي موجود على جهاز الفنت بالنسبه لنا. التايم اللي موجود على جهاز الفنت بالنسبه لنا بيتقسم ثلاث حاجات من التايم يعني. تايم اوف الانسبيريشن، وفي حاجه اسمها الريس تايم، تمام، وفي حاجه اسمها التايم بلاتو. طيب الثلاثه دول ايه؟ احنا هنفردهم مع بعض دلوقتي وهنوضحهم في رسومات معانا. التايم اوف الانسبيريشن ده التايم اللي محتاجه عشان ادخل الفلو او ادخل التوتال فوليوم بتاع وقت الانسبيريشن، تمام. وده معظم الفنتات ماشيه بيه دلوقتي كده، ان انا ما ينفعش ان انا اخلص وسايكل وانتهي واقلب من الانسبيريشن للاكسبيريشن غير لما اقضي التايم ده كله، تمام. على عكس الحاجات اللي كنا بناخدها في البريشر سبورت فنتيليشن والكلام ده كله اللي قبل كده. طيب انا لو ظابط النفس معايا او الريسبيراتوري ريت على 30 والتايم اوف الانسبيريشن على نص، اذا انا عندي الدقيقه فيها 60 ثانيه، ف60 على 30 فيها 2، فاذا التوتال فينت لينس بالنسبه لي، سايكل لينس بالنسبه لي التايم هيكون ثانيتين. فالثانيتين دول منهم نص رايح للانسبيريشن، فهيتبقى واحد ونص رايح للاكسبيريشن، هتكون النسبه من 1 ل 3. طيب لو انا جيت عليت معايا زي ما احنا ادينا المثال هنا اهو، لو انا جيت زودت الفنت ريت ل 40 بدل 30، جيت زودته ل 40، تمام، وانا مخلي التايم في الانسبيريشن كونستنت معايا، مخليه 5 نص نص قصدي. طيب فانت لو قسمت 60 على 40 هيطلع لك التوتال سايكل لينس 1.5، تمام، وانا مخلي التايم في الانسبيريشن نص، هيكون تايم في الاكسبيريشن 1. يبقى انت قللت النسبه، بدل ما كانت من 1 ل 3 ل1 ل 2. فانت لما تيجي تظبط الفنت ريت هتعليه او تقلله، خلي بالك من التايم اوف الانسبيريشن معاك، علشان هيقلل معاك الاي اي ريشيو، وهيقلل معاك التايم اوف الاكسبيريشن، وده طبعا حاجه مش كويسه. لو عندي اوبستراكتيف لانج ديزيز هيمنع خروج الهواء لو قللت التايم اوف الاكسبيريشن. طيب لو احنا جينا بصينا ده بالنسبه لنا التايم اوف الانسبيريشن. طيب في حاجه اسمها الريس تايم، ان انت بتشوفها على الجهاز كتير. الريس تايم دي يا اما بعبر عنها بصوره نسبه مئويه من 1% ل 100%، يا اما في صوره ايه؟ ثواني، والثواني دي تبقى من 0 ل 20. طيب يعني ايه كلمه ريست تايم؟ ديت الوقت اللي انا محتاجه علشان الفنت يوصل لي للبي اي بي، تمام. يعني انا لو جيت هنا، تمام، انا عندي هنا التايم اوف الانسبيريشن، انا اسف معلش لو جيت هنا معلش، هنا التايم اوف الانسبيريشن اهو، ده الوقت كله اللي بيستهلكه في فتره ايه؟ النفس بتاعي، تمام. الريست تايم بالنسبه لي هو الوقت اللي انا محتاجه عشان اوصل للبي اي بي، للقمه، ان انا ادخل الهواء بالضغط بتاعه اوصل لايه؟ لاعلى ضغط انا ممكن اوصل له، تمام. طيب انا عشان اظبط معايا الريست تايم، لو انا ظبطته تو لونج، يعني انا ظبطته طويل قوي غير لما اظبطه قصير. لو ظبطته قصير معنى الكلام ان هو هيوصل لي الضغط وهيوصل للبي اي بي بسرعه قوي، فبالتالي هاخد الشكل ده اللي بيسموه ريكتانجولار، ويوصل بعدها البلاتو بريشر، تمام، يخليه البريشر ثابت فتره كده عشان يكمل دخول الهواء لحد ما تنقضي فتره التايم في الانسبيريشن، تمام. انما لو ظبطته تو هاي، لو ظبطت الريست تايم معايا عالي قوي، فمعنى الكلام ان انا بقول للفنت ايه؟ خد وقت طويل، اللي احنا شايفينه هنا ده، خد وقت طويل لغايه لما توصل للبي اي بي او توصل للبيك بريشر ان انت تدخله، تمام. فبيسموه السيم بريشر او الساين بريشر ويف. ده مش محببه بالنسبه لي، ده كده انت واخد برولونجد او تو لونج ريست تايم، ماشي. طيب انا عشان اوصل للاوبتيمال ريست تايم بالنسبه لي لازم حاجتين يتحققوا، ان نوت اكسيد التايم في الانسبيريشن، ده واحد. تاني حاجه وان انا بمونيتور البريشر تايم كيرف. ازاي؟ لو انا ظبطت التايم في الريست تايم تو شورت، معنى الكلام ان انا هوصل للبيك ده بسرعه قوي، تمام، فيعمل لك حاجه اسمها سوتوس، ان يبدا كانه هيسايكل من الانسبيريشن للاكسبيريشن، هيقلب من الانسبيريشن للاكسبيريشن. ليه؟ لانك انت وصلت للبيك بتاعه الضغط مره واحده، فكانك بتقول للجهاز اقلب من الانسبيريشن للاكسبيريشن، تعمل السوتوس. لا انا مش عايز ده، انا مش عايز الشكل ده على ايه؟ على البريشر تايم كيرف. انا لو ظبطت معايا الريست تايم بالنسبه لي هيرجعني للريكتانجولار والشكل اللي انا معتاد عليه هنا، تمام. فانا ما بلاش ان انا اخلي تو شورت او تو ايه لونج. لو انا ظبطت تو شورت هيبدا يعلى بسرعه، فبالتالي هيبدا كانه هيسايكل من الانسبيريشن للاكسبيريشن ايه؟ بسرعه يعني، تمام. طيب في بعد كده معانا حاجه اسمها التايم بلاتو. التايم بلاتو ده عباره عن حاجه اسمها انسبيراتور بوست. لو انا ظبطته معايا في الجهاز، ان انا بقول للجهاز في نهايه الانسبيريشن بدل ما الفلو يرجع للبيز لاين تاني، لا انا بقول للجهاز وقف قبل ما توصل للايه؟
قبل ما يوصل قبل ما يوصل البريشر للبيز لاين في الانسبيريشن. تمام. طيب فانا بعمل ايه؟ معنى الكلام ان انا بضيف كأن جيت هنا قفلت المحبس في نهايه الانسبيريشن، فما بقاش فيه هواء داخل للالفيولاي، وقفلت الاكسبيراتوري فالف فما بقاش فيه هواء خارج من الالفيولاي. تمام. فمعنى كده ان انا بزود التايم في الانسبيريشن وهتقلل التايم في الاكسبيريشن، انت بالتالي بتزود برضه فرصه الاير ايه ترابنج.